كونسبت كتير مهم بعالم السويتشنج نتورك ألا وهو ال VLANs Virtual Local Area Network. بهذا الشابتر حكون أنا عم بستعرض شو معناتها VLAN. VLAN هي عبارة عن بروسيس أنا بستعمله تقدر أعمل نتورك سيجمنتيشن. نحن قديما كنا بنعرف إذا بدنا نعمل برودكاست دومين نحن بحاجة لسويتش، وإذا كان أنا بدي أعمل another network يعني another broadcast domain I need another switch. فبهذا الإكزامبل أنا في عندي ثلاثة اللي هي LAN A, LAN B و LAN C، كل وحدة منهم separate broadcast domain، يعني بمعنى تاني أنا في عندي different networks. إذا هيدول النتوركس أنا بدي إياهم يحكوا مع بعض أنا بحاجة لراوتر، إذا أنا ما بدي إياهم يحكوا مع بعض نهائيا فإذا بحاجة لثلاثة سويتشز بشكل إنه ما بيكون في عندي راوتر بيناتهم. ولكن هيدي الميثودولوجي it is little bit costly، يعني بمعنى تاني أنا إذا كان في عندي كمبيوترز عددهم كتير قليل على اللان A واللان B واللان C عم بشتري سويتشز وفي قسم كبير من البورتس أنا مش عم بستعملهم، فبهالحالة أنا يستحسن إني أشتري سويتش واحد، وهذا السويتش الواحد أنا أقسمه بشكل إنه يكون في عندي 3 برودكاست دومينز، كل بورتس بيكونوا assigned على مطرح معين، يعني اللان A بتكون assigned على certain range of ports، كذلك الأمر اللان B، كذلك الأمر اللان C. بهالحالة صار في عندي أنا virtual segmentation أنا بسميها VLAN. The process of performing VLANs أكيد هي بتتم عندي على layer 2، يعني تحديدا أنا بكون بحاجة layer 2 device. شو المحاسن من VLANs؟ طبعا السكيورتي، أنا I can build secure networks، cost reduction بشكل ما بشتري كتير devices، smaller broadcast domains بشكل انه ما بيكون السويتش كلياته على one single broadcast domain، و simpler projects لانه انا ما عدت بحاجة لكتير هاردوير بهيدي النتورك اللي انا عم بشتغل عليها. شو هن الفيلانز او شو انواع الفيلانز اللي ممكن انا اعمل لهم creation على قلب هيدا السويتش او على السويتش اللي بدي اشتغل عليه؟ اول فيلان انا عندي اياها الديفولت فيلان، بعدين في عندي data VLANs، native VLAN، management و voice VLAN. حنحكي عنهم كلياتهم بالتفصيل. ببلش أول شي بالديفولت VLAN. باي ديفولت لأنه اسمها ديفولت يعني بمعنى تاني كل البورتس دون استثناء أول ما بشتري السويتش they are assigned to VLAN 1. كلياتهم هن عبارة عن برودكاست دومين واحد، يعني إذا بدي أحط أي بي سي على أي بورت من هيدا السويتش باي ديفولت لازم يكونوا in the same network. فإذا الفيلان 1 هي من الفيلانز اللي بتكون دغري assigned right away على البورتس يلي بيكونوا موجودين عندي على السويتش. أما بالنسبة للداتا VLANs يلي هن أنا بعمل لهم creation ممكن يكونوا من normal range أو extended range. إذا بدي أعمل creation لVLANs يعني أنا I need to assign each port على VLAN معينة. هون أنا رمست لهم بألوان بشكل إنه يلي لونهم أخضر هن بيكونوا على VLAN محددة، أما يلي لونهم أحمر اعتبرت إنه هن على الVLAN 1، كذلك الأمر لباقي الألوان. إذا اخترت الرقم من 1 لل1005 يعني أنا عم بستعمل النورمال رينج، أما إذا اخترت الرقم من 1006 لل4096 يعني أنا عم بستعمل الإكستندد رينج. فإذا شو الفرق بيناتهم؟ النورمال رينج بيكونوا محفوظين بالداتابيس اللي اسمها VLAN.dat بالفلاش ميموري، أكيد إذا عملت أنا ريستارت للسويتش ما بيروحوا، أما الإكستندد رينج فبيكونوا محفوظين عندي بقلب الNVRAM تحديدا بالرننج كونفيجريشن. أكيد أنا أيمتى بكون بحاجة أني استعمل الإكستندد رينج إذا كان في عندي a lot of networks، هيدي الحالة بنشوفها نحن بس بالISP. إذا بروح هلا على النيتف VLAN، مفهوم النيتف VLAN بيكمل عندي بس بدي أشرح أنا الترانك، ولكن حأحكي عنها باختصار. باي ديفولت كل البورتس اللي هن assigned على الديفولت VLAN يلي هي الVLAN 1 كذلك الأمر هن محطوطين على النيتف VLAN، يعني بمعنى تاني نيتف VLAN هي الديفولت VLAN. Yes, I can change it، يعني فيني غير النيتف VLAN، ولكن إذا بدي غير النيتف VLAN على السويتش الأول بدي انتبه إنه كل باقي السويتشز اللي بيعملوا كونكشن على هيدا السويتش وفي VLANs مشتركين بيناتهم لازم يكون في عندهم نفس النيتف VLAN. لشو بحتاج النيتف VLAN؟ تحديدا أكتر شي بحتاجها للبروتوكولز مثل ال STP وال BPDU اللي بدهم يقطعوا عندي between the switches. عن شو بيحكوا هيدول البروتوكولز؟ they are for management، أنا بتركون طبعا للكورس الجاي. VLAN 1 لكان باي ديفولت هي native VLAN. شو معناتها native VLAN؟ حنحكي أكتر عن هيدا الموضوع وقت ما بدي أشرح الترانك. أما بالنسبة للمانجمنت VLAN كذلك الأمر الVLAN 1 كمان هي تعد مانجمنت VLAN باي ديفولت، أكيد فيني غيرها. أنا بستعمل هيدي الفيلان مشان ال SSH وال SNMP وال Syslog، الأشياء يلي أنا بستعملهم على النتورك ولكن مش للديتا اكسشينج، only for logging and management. كمان هيدي الفيلان نحن حنتركها باي ديفولت assigned على الفيلان 1. نحن هيدول بنرجع نستعرضهم أكتر وقت ما بدنا نشرح السيسلوج وال SNMP. آخر نوع من أنواع الفيلان يلي هي الفويس فيلانز. الفويس فيلانز طبعا هن عبارة عن فيلانز أنا بعطيهم الخاصية أني أنا مرق عليهم فويس ترافيك بشكل بيصير في عندي dedicated bandwidth لإلهم، موروفر بيكون الديلي عندي أقل، بيصير في عندي high priority أنه الترافيك يقطع كتير بسرعة على هيدول البورتس.
This means انه انا هيدي بحاجة لها اذا كنت بدي اوصل تليفون سيرفيسز على السويتش بشكل انه ما يصير في عندي ولا اي نوع من انواع الديليز. هيدا ان شورت بالنسبة لموضوع الفيلانز. بدنا نحكي طبعا بالفيديو القادم عن الترانك وشو معناتها ترانك لينكس.